عسلامة عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ قبل كل شيء نصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وينكم حبوباتي؟ وينكم؟ راني توحشتكم برشا برشا قد الدنيا والله. اش عاملين؟ نحب نشكر برشا les abonnés القدم اللي ديما يشجعوا فيا ب les j'aime و les commentaires، ربي يفضلكم ليا، الله لا ينحيكم عليا يا ربي. ديما نلقى les commentaires نتاعكم ديما موجودين معايا في اي فيديو، ما تخليوهاش بيا. وكيف كيف مرحبا والف مرحبا بكل اخت دخلت للقناة جديدة. نحب نقولها ربي ان شاء الله يا ربي ترى مني كان الخير، وان شاء الله نكون انا عند حسن ظنكم. نحب نشكركم الكلكم على كومنتاريتكم، على كلامكم المزيان الحلو. والله البنات ما تصوروش قديش نفرح نبدا نقرا في les commentaires، نبدا نتبسم، نبدا نضحك وحدي، والله نبدا شيخة عليكم في les commentaires. هكا نتصور فيكم تبدا كل واحدة قاعدة في دارها، بالرغم ما نعرف لو وجوهكم ما نعرفكم juste بالاسم اكهو، اما هكا حاسة روحي كاني نعرفكم عندي برشا ونعرفكم زيادة شخصيا ومقابلتكم وبرشا حاجات. حاسيلو استانست بيكم هذه، والله استانست، وليت استيناس يعني، فهمتوها. هوني جيت بروتين. اخر مرة معاكم في بيت النوم، ما كل يوم كان نعمل هكا نمسح الملاعب، يعني ما نهز زربية ولا حتى شيء، لا فرش وخليته كيكا juste هكا نبدل القوس والملحفة والقشور المخادد وكها. جيت اليوم قلت باش نعمل aspirateur للزرابي، عملت ال aspirateur وحطيتهم في الشباك، ما نحيش فيهم من الحق. وباش نمسح الغبرة، ياسر ياسر غبرة غبرة بصفة غريبة. نمسح ال coiffeuse بركة انا والفرش هكايا وال table de nuit مش ديما، اما الاكثرية ال coiffeuse خاطر ديما على يديا، وديما كل ما نتعدى مش جاية هكا نبدا خفيف هكا نقول يا خلينا نعمل له مسحة وكهو. او جبت لك الاجاكس وكشوليقة هذيك جديدة، راهي هذيك البنات مش جديدة، نظيفة، غسلتها اخر مرة، عملت ماكينة دورت فيها الحاجات كلهم هذوكم، معناها متاع اللي نمسح بيهم وكل شيء، عملت لهم ماكينة فوحتهم ونضافوا. هذه اول مسحة عملت بها البيت النوم. كيف كيف الشباك زادا كيف كيف عملت له مسحة. والله ك ال rideau هكا زيد فيها شطر البيت، والله كي هكا ولات ظهرت، ولا كانت مظلومة جملة. مسخ ياسر هذاك الشباك. توا شتاء لا نجم لا نغسل ولا حتى شيء، برغم احنا مازال الدنيا سخونة، اما تعب يزيني بصراحة. عملتهم مرة غسلتهم يزي، توا لازمني نعمل شوليقة مبلولة ولا هكا نعدي غبرة وكهو. كاهو مسحتك البلار مليح وجه وقفاه، ومسحت الابيض هذاك زادا كيف كيف مسحتهم. حبيت نمسح الحرف اللي حاطه عليه الزربية، اما هو نظيف الحق تاع ربي، اما انا قلت نعدي عليه، اما قلت مش مشكل مادام حاطه الزربية نقعدش نحي فيهم. خليتهم هكاكا تنسموا مليح، ضربهم الهواء. البيت كيف كيف حليته مساسا، نحل فردة واحدة تاع الشباك كل صباح ونعمل فرش وكل. اليوم حليت فردتين ونحيت الزرابي ومسحت الغبرة وكل شيء، ما احلاها نظافة. قوموا البنات، نحب نشجعكم، قوموا قوموا، اللي عندها هكا روتين دارها حاجة تستنى فيها ولا حاجة تقوم تتشجع تشمر على ذريعاتها وفازي، ما تبخلوش. والله من بعد صحيح تعب، وبعديك كي تجيك نظافة تقولوا وين كنت وين صبحت. الحق تاع ربي نظافة حاجة أخرى، تبدا الريحة فاوحة، عاد كي تغزر الحاجة هكا تبدا عينك تتحط على كل حاجة. هوني المراية ما فقتش بها كان بعد توا معاكم انا فقت بها، اللي هي انا كنت نغزر لها نظيفة على الاخر، اما ظهرت مش نظيفة يتها. حتى باش نعمل لها ال papier كيف كيف باش نمسح وباقي شيء. انا راني كي وقتي نمسح فيها نغزر لها نظيفة وما فيها حتى بلاصة. توا معاكم توا كي نعمل المونتاج باش فقت عادي مش مشكلة. ومسحت هذوكم اللي حطيتهم على ال coiffeuse. تربي ال période الجاية باش نبدل شوية، عندي القجرات هذوكم تاع ال coiffeuse باش ننظمهم، باش نحي اللي فوق ال coiffeuse الكل. وكا ممكن ال glace زادا كيف كيف، راني عملت له مسحة، والمراية عملت لها مسحة باهية زادا، مراية نظيفة حتى الاولاد ما يمسوهاش، كي يمشيو يشوفوا رواحهم ينساوها، يمشيو يشوفوا رواحهم في ال coiffeuse. ما تقعدوش تغزروا لك الدبش هذوك، دبش ولا garde-robe حاسيلو، دبش راجلي و دبشي انا متاع الصلاة نحطهم غاديكا. شكون مشي راهم بالله هاكا حطيتهم على جنب. سامحوني، حطيتهم على جنب ما يراهم حتى حد. okay يجي من بعد في الليل ينحي دبشو يحطهم هو في ال machine ويلبس هذوك تاع الدار. والله بيخلى باش نجبد الدبش متاع الشتاء، عرفتوا ولينا نلبسو نص وفوقه حاجة، اما لازم انا نحب نجبدهم وبيخلى عليهم على الاخر. يشجعوني البنات اللي جبدت الدبش، وزيد الطقس لهني ما يشجعش راهو. كان في تونس ما شاء الله البارح سبت، البارح سبت، هاي البارح سبت نتفرج في partie متاع في رادس حسيلو، مش عارفة partie شكون، Espérance يظهرلي منعرفش شكون. نغزر للمطر ما شاء الله تصب تصب تجبد. احنا هنا جملة هكا تحس الشمس قوية ومن بعديك تغيب شوية بالوقت وترجع، ما فماش هكا، ما فماش حاجة تدل اللي هي فما مطر والدنيا باش تاكل بعضها، فماش. ربي قدر الخير والله. يا البنات ما تنساوش باش اللي تتفرج مش عاملة اشتراك تعمل اشتراك وتفعلي زر الجرس باش يوصلها كل جديد، وتعملي اكل commentaire باش انا نتشجع ونقرا commentaire ك. ان شاء الله كل مرة نقعد فيديو فيديو ولا زوز فيديوهات زوز فيديوهات ونقرا مرة اخرى les commentaires. ما نحبش كل فيديو نقعد نقرا، هاكا نقرا اللي نخلط عليهم sinon كنجاوبكم في commentaire ات. والله البنات القناة قاعدة تكبر واحدة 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 واحدة، والله كل هذا بفضل ربي وبفضلكم انتوما، بتشجيعكم انتوما، ب commentaire اتكم انتوما. شوف commentaire نشوف واحدة وينك ودا شنو، تبدا تسأل وتبدا مثال تبارك لي على الفيديو اللي فات على التليفون. الله يبارك فيكم يا البنات، يعيشكم والله. ربي ان شاء الله ربي يهنيكم انتوما، وربي يفضلكم صغيراتكم ومولابيتكم يا ربي، وان شاء الله ربي يفرحكم كيما فرحتولي في الفيديو اللي فات على التليفون اللي خداه لي راجلي. déjà قاعدة نصور بيه توا، باهية qualité، باهية متوسطة، ماهيش هكا ال waouh، ماهيش هكا اللي خايبة برشا. كاو حسيلو قلت لكم فيديو بال commentaire ات نتاعكم، راني انا ديما نتشجع ونقوم نصور ونقوم خليني نهبط فيديو للبنات، خليهم نحب نقرا commentaire اتكم. هوني بعد ما كملت عملت الكنسة ومسحة للغبرة وكل، جبت الممسحة متاعي هذيا عملت فيها produit اخر معناها ريحة اخرى، وعملت وقعدت نمسح بيها القاعة، بديت نمسح. عدنا كالعادة كالقصة هذيك لازم منها، يسألوا فيا يحبوا ياكلوا يحبوا داشني، قعدت ركحتهم حاسيلو عم قدامي تويك يحبوا يمشيوا ياكلوا في البيت. يعني رجعت لكم، عملنا عركة، عملت عركة مع الولاد يحبوا ياكلوا في البيت قلت لكم، وانا بالحق راني عملتها ونظفتها وكل شيء، تعبتني على الاخر. ما يعملوش ورايا كها، وقلت لهم انتم ما تعملوش انا ماش خليكم تاكلوا فيها. قالوا لي شبيك انتي تاكل، قلت لهم هذيك انا خاطر باش ننظف من بعد، مادامي انا باش ننظف انا ناكل فيها عادي، en plus ما نطيحش انا نهز بلاتو نهز، معني نعرف كيفاش ناكل. هما ليه هما ياكلوا ينقزوا ويتفرجوا مش مركحين رواحهم. كاو هوني هاني كملت هاك البيت نظيفة، هاك الريحة جديدة عملتها ريحة فاوحة، ما عملتش générale، عملت اخر produit اللي خدبوزة البيضة نسيت اسمها. Produit شريتها نسيتها وقتاش آخر مرة كي قضيت. هوني بعد ما شاحت ça y est البيت، مشيت عملت البيت الاخرى انا بطبيعتي، يعني صورتها معاكم اما قلبتوا الفيديو باش يكونوا مسترسلوا ولا بعضه. كيف كيف هاني كملت فرشتك الزرابي، سكرت الشباك، سكرت فردة وخليت فردة وهبطت rideau وخليته محلول، déjà طريقة مازال محلول. 5 بتاع العشية ومازال محلول، أو شوية خلونا نمشي نسكرو، بردت البيت يزي. هوني جيت للبيت اللي فيها يرقدوا فيها الأولاد. أنا الصباح هما مازالوا في الدار الحق ما خرجوش. مشيت أنا عملت لميتها وكل شيء، لميتها عادي، خاطر أنا في بالي باش نعمل ménage وكل، باش نعمل aspirateur هكايا، مش نحي الزربية في بالي. قلت خليني نلمها ومن بعد كده نكمل اللي في يدي ونرجع نعمل l'aspirateur وننظفها ونعمل نمسحها. هو أني عملت لها aspirateur زاد كيف كيف مصر، راهم ميقعدوش فيها برشا، راهم ميقعدوش فيها، ما تلقى فيها البلاوات الكل، يقعدوا فيها كد ربيع ساعة لعب ولا نص ساعة لعب وبعديك يرقدوا كهو، sinon نهار كامل يلعبوا في وسط الدار ولا في البيت الأخرى. مسحتك الغبرة، الدنيا كلها غبرة والغبرة كلاتنا. أنا ما كنتش، أنا داري على الكياس، بحذاها كياس وبحذاها كل البطحة، كهو التراب الكل يرجع لي أنا. والله ربي يهديهم، والله ما نعرفش علاش هكا يقصوا، لما قبيلة ماشي جايين عليا يقصوا عليا. عملت لها ضربة aspirateur مليح مليح، نمشي ونرجع عليها، ساعات ثم حاجات ما يظهروش. كيف كيف كيما عملت لبيت النوم كيف كيف نعمل لها كنسة باهية. ما حبيتش نعمل aspirateur في القاعة، قلت خليني نعمل لها كنسة. كنستها مليح ومسحة باهية وكنسة زاد كيف كيف للبركون، البركون نظيف راهو البنات، تو باش نعملو كنسة هكا juste باش يتنحى شوية التراب هكا، ما تنحاليش برشا، ما خرجليش برشا تراب من البركون، خاطر نكنسو ديما، نكنسو وديما نمسحو، ديما نعمل عليه المسحة. السيقة اللي عندي مدة ما سيقتوش، اما ديما هكا يا مسحة يا كنسة، كان نلقاه ديما نظيف، وديما نعمل له كنسة ومسحة على خاطر الأولاد يخرجوا مثال برا يشوفوا النبتة متاعهم، راجلي ساعات يخرج يتكيف برا ولا يحكي في التليفون كهو هكا يولي يقول خليني ديما ننظفو خير، خاطر إذا باش يعفسو غادي باش يدخل لي الوسخ الكل يدخل لي للدار. وأنا كيما تعرفوا راهو البنات، الصباط تاع الشارع قدام الباب يتنحى، قدام باب الدار، ما يدخلوش بيه جملة، والشيكة متاع الدار ما يخرجوش بيها جملة. هيك الكنسة دي عملتها كنسة باهية، ديما لك الملاعب ديما يوميا presque، نهار بعد نهار كان قررت نعمل كنسة للملاعب ونمسح. يا هاكا جيت للبركون مش موقف فيه، مش هكا التراب برشا برشا فيه، اما ماهوش برشا، نظيف يعني. ونحب كيف زادا ننشر الدبش يبدا ما فماش تراب اللوطة، كيف يضرب هواء ما يمسخيش الدبش، خاطر يبدا دبش ابيض ودبش فاتح ومريول الخلع وكل، ما نحبش الدبش يتمسخ يعني، فهمت، ويرجع عليه هكا التراب. تنساوش بنوتات، نتدلل عليكم اخواتي واصحابي والله، باش تعملوا لي j'aime و commentaire، تعملوا لي اشتراك اللي مش مشتركه، تنساوش خاطر راهو برشا برشا مش عاملين اشتراك في القناه، معناها يتفرجوا مش عاملين اشتراك، ونحب نحقق كما قلت لكم المره اللي فاتت، نحب نحقق الاهداف، هما زوز اهداف، تحقيق الشروط، قلت اهداف اسمعين، تحقيق الشروط متاع القناة اللي هي 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة. انا عملت 900 وحاجة تويكا، 940 ولا 50. نحب نكملهم. وكيف كيف 4000 ساعة عملت 2000 ساعة. نحبكم تتفرجوا في الفيديو كامل ويرحم والديكم. تو نغزر لهم، تو ماشي جايين يوشوشوا بعضهم وانا شدت لهم قارد، والله لا يتعداوها. هوني كملت عملت المسحة ومشيت دخلت الكويت الموجودة في الشمس، دخلتها وهبطت الستار وسكرت الشباك على الذبان. كاهو البنات، هوني قريب نوصل لنهاية الفيديو. الروتين متاعنا اليوم ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله يكون نال استحسانكم. ما تنساوش تعملوا الاشتراك و j'aime و commentaire باش نعرف انتم تفرجتوا في الفيديو كل. ملتقانا ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. ونحب نقول لكم راكم محليكم ونحبكم برشا، وبسلامة.